السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. Alors اليوم جيتكم بواحد la vidéo جديده. كما راكم تشوفوا هنايا que des cartons، جيت نحلهم. انا قلت je partage معكم ce que j'ai commandé sur internet. Alors j'ai commandé ليا والعائله. Avant ما نتوشي في هاد الحياة غادي كيما راكم تشوفوا كورونا فيروس واش راه داير. Alors هنايا جبت هادو les lingettes désinfectantes. دوك تقولوا لي les gants، pas les gants، الله غالب، نعاود نغسل يديا، نمسح غير هاد الحيات. Normalement il résiste pas le voyage هاد الفيروس. Alors نغسل يديا ونعاود نجي. Alors كي نغسلو يدينا ماشي غير نغسلو، ça y est، شنو نديرو؟ Le désinfectant، هذا le gel désinfectant. Alors hop، راهم خوفونا بهاد الكورونا والله العظيم، حتى كي تجينا نكومونديو les choses sur internet رحنا نفليوهم. Alors نبداو بسم الله، نبداو هنايا، نبداو هاد الحاجات الصغار راكم تشوفوا هنايا. Alors هذا le jeu parce que c'est l'anniversaire تاع ولدي هاد الشهر. Alors هذا le jeu Mario. Alors la console je sais pas، انا نقول هنا، انا نقول هنايا le jeu راه voilà la console. Alors بسم الله، هاد le jeu تاع دروك غادي يخرج واحد 3 ans mais مازالها à la mode. شكون اللي ما يبغيش؟ ها ها ها، واو، شوفوا la Switch. ايوا هذا راهي toujours à la mode، toujours le même prix، ما طيحوا فيها ما والو، avec le petit jeu. ودروك هنا on va voir ici هنايا c'est le jeu. On va voir هنايا واسم كاين. هنايا هنا هاد la vidéo، en fait هاد colis هذا اللي انا je l'ai commandé، y a plusieurs choses غادي يعجبوكم واحد الصوالح و un conseil aussi. Alors هذا c'est quoi؟ Ça c'est quoi؟ غادي نحل ونشوف. Ça c'est quoi ça؟ واو، هذا هو اللي كومونديتو. Alors غادي نوريه لكم. هذا un collier avec des boucles d'oreilles. عجبني الموديل بزاف، عجبني. Je sais pas لا هكذا راكم تشوفوا، شوفوا شوفوا شحال شباب. C'est plaqué or، شوفوا collier شباب. Alors نحطو هنا السلسلة ونمشي نوريكم هنا les boucles d'oreilles. هذا ال site تاع امازون، les boucles d'oreilles. Non, c'est pas des boucles d'oreilles, c'est le bracelet, pardon. Regardez, hop, ça glisse. راكم تشوفوا ال bracelet، يبان لي ندير لكم الفلاش. Avec le flash c'est mieux. شوفوا هنايا. Comme ça brille là. نزيد هنا نكدي la lumière. Voilà. راكم تشوفوا هنا. Alors هذا le bracelet وهذا le collier. Franchement عجبني بزاف، ظريف. شوفوا ظريف، الفصاله تاعو شابه. Voilà ها شفتوا، راني نتقاسم معكم كلشي comme ça، نتقاسم معكم بالعربية نقولوا نتقاسم، بالفرنسي نقولوا on partage. Je partage معاكم ce que j'ai acheté. Alors هذا اللي يحب يعرف le prix تاع هذا، le prix تاع هذا c'est 49 اورو. هاد السلسلة مع ال bracelet تاعها c'est 49 اورو، بصح plaqué or ما يكحلش. Alors normalement هنايا كاينه الاخر تاعها الحية هذيك، non ما كانش، c'est peut-être le cas mais je vais voir ici. يجي هكا على اليد باش تشوفوا هيا. عندي l'autre boîte comme ça يكون bien محضيا، نشوف كيفاش يجي على اليد. شفتوا؟ Alors bon انا قبل ما نكوموندي هاد السلسلة مع ال bracelet تاعها راني قريت باللي زعما كدي كارطه تاعهم d'accord. Alors دروك كملنا مع السلسلة وال bracelet، كملنا مع la Switch. Alors نحطها de côté voilà. ودروك نحلو هاد la boîte. هاد la boîte واش فيها؟ يبان لي نقرب لكم comme ça. Voilà غادي نحل قدامكم واش كومونديت. هذا c'est Amazon. Des fois Amazon عندهم كلمة على par rapport livraison، عندهم كلمة على discount. انا franchement pour la livraison je préfère Amazon. Des fois on peut pas trouver tout. Alors qu'est-ce qu'il y a dedans؟ Alors نبداو بهذا. هذاكم نسيت اسم كومونديت، والله نسيت. J'espère راكم تشوفوه، راكم تشوفوا هكا. Alors هنايا oui ça y est. غادي تقولوا ça c'est quoi؟ Alors هادو c'est des extensions pour les cheveux. انا قصيت شعري وكرهتو هكا قصير، بغيت نبدل temps en temps. Alors نحل لكم ونوري لكم، اختاريتو على حساب la couleur تاع شعري. Voilà عجبوني toujours يزيدو هكا كي نكومونديو هكا des postiches et tout pour protège-cheveux là, petit filet, hop là. Alors هذا il faut le garder، هذا le petit filet، وهذا شوفوا كيفاش داير، هذا كيفاش يلصق. هذا كي تجيو تلصقوه في شعركم en fait avec des invisibles وتلصقوه من التحت، شغل شعركم راه من الفوق مكوافي وحنا خاصنا من التحت يطوال. Alors انا عندي هنايا la même couleur، وهنايا هذا بغيت نزيد هكا. كي غادي نبلاصيه ce que je vais faire، راني غادي نوري لكم juste comme ça pas de profil و sur le côté نوري لكم comme ça. كيما قلت لكم نوري لكم comme ça sur le côté. وهنايا كاين les هنايا par rapport هاكم تشوفوا هنايا هادو les كيما des pinces، بصح ماشي des pinces، هادو تديروا هكا وتدخلوا comme ça entre الجدره وشعركم. وكاين اللي يحكم مع شعرها كاين اللي ما يحكمش. Alors كي ما يحكمش راكم تشوفوا زوج نقاط هنايا، هاد زوج نقاطي تحيو فيهم les invisibles. Normalement راهم جاو les invisibles، ونوريكم les invisibles كيفاش تحيوهم. De toute façon ما يبانوش هكا، خرجه حل عرس ولا عراضه ولا au moins وحده كي يكون شعرها قصير ما يكونش عندها problème. راكم تشوفوا هكا، استناو، تشوف شوف، une très très belle couleur. Voilà، هنا راني درت ال flash comme ça باش تبان لكم la couleur. شوفوا شحال شابه، très très belle couleur. Alors هنايا دوك نلمها هنايا، ما نخليهاش هكا. كي تجيو تلموها خاصكم تدوروها هكا باش تبقى toujours هاد ال postiche تاعكم يبقى toujours محمي، لا مغبره ولا la forme ديالو. شوف، voilà comme ça، وخبيوها في القجر تاعكم. Alors كملنا مع هادو les extensions تاع les cheveux. Alors هادو هما اللي كومونديتهم انا، اللي قلت عليهم les invisibles والمساسك. هنايا نستعمل ال ciseaux. Non, pas encore. نقص غاية، مش حابة نجرح la boîte. Alors les invisibles اللي وريت لكم باش ينتحاو، كاين هاد la couleur، hop باش ما نخلطش، كاين هاد la couleur comme ça صفراء، وكاين هاد la couleur كحلة. هادو les invisibles، هادو normalement c'est les invisibles. Ah non, pardon، هادو c'est les invisibles. Ouais، نوري لكم هكا دايرين، شفتوهم جايين هكا، جايين عراض، وهادو صفر. Ça dépend la couleur تاع الشعر تاع شعركم وتاع ال postiche quoi اللي تكونوا دومونديتوه. وهنا مساسك normal كحال et vers le doré. هادو غادي تقولوا لي c'est quoi ça، ça c'est quoi؟ Hop là، ça c'est quoi et ça c'est quoi؟ Alors هنايا هادو حتى وندير لكم la vidéo par rapport à ça، comme ça نوريكم كيفاش، parce que كي نهضر لكم comme ça vous allez rien capter. Et comme ça protégé dans la boîte. Alors نزيد نوريكم من هنايا واش نكومونديت aussi. La boîte elle est très très jolie. راكم تشوفوا. Ah ouais، هاد السلسلة en fait كومونديتها لبنتي تاع les fillettes الصغيورين. شوفوا تاع ال papillon، en plus هي elle adore le papillon. راكم تشوفوا c'est très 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 beau. وهنايا avec les boucles d'oreilles تاعها. بس نوري لكم bon السلسلة نخليها هكا protégée، نوري لكم les boucles d'oreilles. شوفوا شحال شابين شابينه. Alors وهنايا السلسلة ثانيك تاع ال papillon. Voilà، et دروك quoi encore؟ Ah oui، هادو c'est des élastiques، هادو des élastiques vraiment يعبدوا الشعر تاع الصح، يطوطوا. شوفوا شحال، شوفوا شحال، شوفوا لا كتشوفوا، voilà شوفوا شحال هادو يقعدوا هما هما، كان تقارديوهم عام bon تحاولوا عليهم يقعدوا هما هما. Voilà des élastiques noirs. هنايا مساسك aussi، شريت لبنتي مساسك باش دير parce que عندها العمر والمساسك، وكي تكومونديو مساسك sur internet يبعثوا لكم معاهم، c'est toujours sur Amazon، un petit sac باش ها مدام هنا ما راهم يوريو هنايا هكا باش تحطوا المساسك باش يكونوا bien protégés par rapport لهاد le sac، لهاد ال sac. هذا ندير قدامكم. Voilà comme ça au moins راهم protégés وشابينه، la qualité تاعهم شابه. شوفوا نوريكم هنا la qualité، كي تحبوا تحلوا غير بشوية هكا هنا في الوسط. La qualité تاعهم شابه بزاف، بلاستيك ميك شغل قاصح و je sais pas la peinture ولا souple souple. Voilà هنايا المساسك les petites filles. اللي تحب تشري لبنتها، franchement sur internet عندكم beaucoup beaucoup le choix. وهادو c'est des élastiques مع bandanas لاصقين. غادي نوريكم، شوفوا des élastiques، voilà، تكونوا لابسين لبسه هاد la couleur، ديروا هاد لاستيك surtout للصيف والربيع راه ماجي ان شاء الله. voilà، شوفوا هاد la couleur aussi شحال شابه. hop، شوفوا، voilà، je sais pas شحال commandيت وحده. هنا تانيك شوفوا في ال noir et le rose، là pareil، هذا جاي mauve، je sais pas لا يبان لكم موف. هنا vert، le rouge et le orange. وهذا aussi c'est mauve foncé مع le rose، c'est très très stylé هذا bandana avec élastique. Voilà. Alors كملنا avec tout ce qui est شعار شعار، سلسلة et tout. Donc نوريكم les deux grands cartons. Alors هنايا حبيت نوري لكم غير اسم commandيت صافي هذه une semaine. كيما قلت لكم انا شعري قصيتو، alors هذه ما وريتها لكمش كي حليتها et tout la dernière fois، mais c'est pas grave، غادي نوري لكم. Alors هنايا c'est comme queue de cheval، انا commandيت على حساب la couleur تاع شعري. تقبضوا شعركم طوماطيشه، تلموه غاية الغايه. وهنايا كاين une pince هنايا، شوفوا، voilà، هنايا une pince comme ça، تقبضوا غاية الغايه، تدخلوا الشعر وتبلعوا، وكي تبلعوا وتخليوه هكا في شعركم يبان شعركم naturel. Voilà، juste هذا بغيت نوريكم. Alors دروك نوريكم واش commandيت pour la cuisine. Pour la cuisine ما ننساوش le gel désinfectant. Voilà le gel désinfectant. Je sais pas est-ce que راكم تشوفوا هكا كامل ولا نبعد شويه. Normalement هكا راكم تشوفوا bien. Alors بسم الله. بسم الله. هنا commandيت alors هاد les ustensiles de cuisine, tout ce qui est casserole، طاجين، tout tout tout. هذا commandيتهم M6 بوتيك، هذا ما كان ni Amazon ni rien du tout، عندهم هاد la qualité. Et انا chaque fois، chaque 5 4 4 et demi، 4 ans et 5 ans نمشي toujours je commande الكاسرونات. انا خاطيني Tefal، خاطيني هذوك inox et tout. نبغي toujours la qualité تاع M6 boutique parce que تقعد، هما يقولوا la garantie تقعد 10 ans، mais انا 5 ans après نشوف بلي هذوك الكاسرونات، الطاجين وين نطيب et tout ولاو ماشي كيما كانوا، alors نبدل. Voilà. Alors هنايا هاد الحيات مع الكتاب تاعها et tout، c'est كيما طاجين، هو فيه زوج صوالح avec les accessoires تاعه. غادي نوريكم كيفاش داير. Voilà، بسم الله. Allez، دايرين شحال من حاجة باش ي protégerيو. نحيه من ال carton، hop، comme ça يبان لكم كلشي. Alors هذا c'est ال couvercle، هذا اللي يغطي هاد الزوج طواجن اللي شريتهم انا. هذا ال couvercle يدو حديده، يدخل même في ال four. هذا كلا كتشوفوه يدخل même في ال four. Alors نوريكم هادي pourquoi. Voilà، شوفوا la couleur تاعو شحال شابه، شوفوا la couleur تاعو شحال شابه. شوفوا هنايا. Alors هنايا c'est Normalement انا تاني، وهذا هو الكبير. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا راهم كاتبين هنا، شوفوا غاية الغايه، normalement قربت لكم. Voilà، هنايا يدخل في ال four، يجي في les plaques. Attends، يبان لي نحي normalement هكا راكم تشوفوا bien parce que نحيت ال flash. Alors هنايا يدخل في ال four، يطيب في les plaques، ويطيب aussi هنايا في، c'est quoi ça، c'est quoi ça؟ النار، كيما راكم تشوفوا هنايا النار، كيما راكم تشوفوا هنايا النار aussi. وهنايا في هادو les plaques induction، دوك les plaques اللي vite fait يطيبوا. وهنايا هادو les خطوط هكا، والله العظيم ماني عارفه هذا واسم، je sais pas par rapport ال barbecue ولا. Toute façon هذا داروا عليه تيستيتو وشفتو عجبني بزاف franchement. انا جي غادي تادو تدخلوا لل site تاعهم تاع M6 بوتيك وتشوفوا، ماناش ندير لهم publicité parce que هما عندهم les clients بلا انا. Alors شوفوا، دوك نوريكم les accessoires. كيما شفتوا هنايا هذا الطاجين الاول، وهذا الطاجين الزاوج. هذا ماشي طاجين، هذا un grand moule. Voilà، شوفوا هنايا تانيك c'est pareil، يدخل ندير à l'envers. Voilà، يدخل في ال four، في les plaques، في partout partout partout، طيبيه partout. هادي اللي راكم تشوفيها، هاد le disque، هاد le disque راكم تشوفوه هو vite fait كي يبدا يسخن هاد le disque يسخن tout ça، ما يطيبش غير هنايا في الوسط. نحرق لكم، غادي نسيه معكم، ندير معكم une recette، de toute façon plusieurs recettes، ونقول لكم est-ce que c'est vrai اللي قالوا عليها ولا لا. Par rapport la pub اللي كنت نشوفها، normalement c'est ça. وهذا c'est vite fait، vite fait قالك يسخن و vite fait يطيب. Alors الطياب تاعو كيفاش؟ نوريكم هنا طيابو كيفاش. هذا par exemple راه في ال four، راكم تشوفوا، خاصني نهبط. Voilà، راني هبطت هكا الكاميرا باش تشوفوا bien. كيما قلت لكم نعطيكم exemple، هذا فيه deux طواجن كبار ياك، بصح فيه multifonction. كيفاش؟ هنا رحنا عاملين الطياب ديالنا poulet بالزيتون، ولا نديرو اللحم تاع البقرة avec البرقوق، طاجين حلو، طاجين كيش ما حبيتو. Alors هذا تحبوا تتحيوه في ال four كيما هكا، شوفوا غاية الغاية كيما هكا، كيما راكم تشوفوا. شوفوا يدخل سوا سوا، شوفوا يدخل سوا سوا. تحبوا تحيوه في ال four comme ça، تحبوا طيبوه فوق النار comme ça، فوق les plaques comme ça، تحبوا ديروا هنايا طيابكم aussi، وهنا طيبوا الخضرة تاعكم ولا اللحم تاعكم à la vapeur، ديروا comme ça. Voilà، ها هو هذا les fonctions تاعه و plusieurs. انا ما نقدرش نتفكر كلش، خاصني نشوف هذا le livre. Alors وهنايا ثاني نحيوه في ال four comme ça، نبلعو عليه. وثانيك هذا ثاني ال couvercle pour هذا نديرو comme ça، صافي نطيبو. Voilà، نطيبو هنا ونطيبو هنا وهذا يغطي pour la vapeur، pour garder هذاك الماء تاع la vapeur. ثاني هنايا حنا حبينا نقليو بوراك، صوالح هذوك الظريفين هذوك تاع les salés، نكونوا دايرين الزيت تاعنا. شوفوا هنايا des friteuses magnifiques. Alors نحطو هنايا، راني عاد ما سيتهاش. Voilà، alors ما كذبوش، شوفوا exactement كيفاش راكم تشوفوا، زعما راه كاين هنا الزيت وحنا حطينا هنا. نحلكم la deuxième، ظريفين والله العظيم لا ظريفين. Alors la deuxième عندكم deux modes. Alors le mode بغيتو دير كي تبغيو تقطروه comme ça. شوفوا هنايا عاود الحديد، تبغيو كي تحبوا طيبوه ديروه comme ça. وهذا راه برا على النار، صافي جير هذا ما يحرقكم ما والو. شوفوا magnifique. وكي تحبوا تقطروا ديروه comme ça باش بيد وحده، ce n'est pas évident. Voilà comme ça باش تقطر هاد الحية اللي كونوا حنا مطيبينها. ودروك نوريكم comme ça c'est mieux عن قرب. Alors ودروك هنايا هادي c'est quoi، استنى نوريها لكم، نعاود نقرب لكم. Alors هادي c'est quoi؟ هادي c'est كيما باربيكيو. احنا درنا هنايا، استناو تشوفوا كيفاش يديروها. يديروها لا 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 لا، خاصني نشوف الكتاب ديالها كيفاش يديروها هاد الحيه. C'est pas ici, pardon, ce n'est pas ici. هادي c'est là, voilà. هنايا نديرو غير الماء شويه، نديرو هنايا الماء شوية ونحطو اللحم تاعنا comme ça. اللحم ديالنا de toute façon انا كي نجي نعمل la première utilisation par rapport الطواجن، الطياب، الكاطو نقدو نطيبوه هنا، نقدو نطيبوه هنا، الخبز pareil وما يلصقش، ça sert à rien de mettre matière grasse. هنا كي نجي ندير اللحم دوك نوريكم كيفاش ونزيد نشوف هنايا. قلت لكم في الكتاب، ها هو الكتاب، الكتاب يوريو كلشي كيما وريت لكم. Regardez, voilà كيفاش هاد الطواجن كيفاش. Non mais franchement، والله العظيم تروحوا ل M6 بوتيك تشريو حيه غاليه، c'est cher, c'est pas donné، بصح ديروا معاهم كارطه et tout، بصح صوالحهم يقعدوا des années, des années, des années, des années. Alors voilà، هذا هو اللي كومونديتو. وشوفوا كيفاش ما يرفدش البلاصه، خاطر قلت لكم à chaque fois نجي نطيب شي حاجة نديرو به comme ça تفهموا علاش راني نهضر هكا. Alors هذا je sais pas اللي يقعد هنا، je peux mettre ça ici? Non. Alors هذا نحطو هنا، الصفايه هذيك la grille نحطها هنا، هذا اللي فوقو نحطو هنا، هادو نحطهم à part على خاطر يردوا البلاص وباش نبروتيجيهم aussi. Alors قلت لكم يعمل plusieurs choses. ونزيدو نبدلو هذا comme ça ونحطوه comme ça, on le range. شفتو ما يرفد بلاص ما والو. ولداخل عندنا الصوالح كيما قلت لكم et la couleur, elle est très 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 belle. دروك نروحو deuxième carton. Le deuxième carton. Alors on va faire vite fait parce que comme ça la vidéo ما تجيش طويلة. كي نتقلقوا نحلوا les cartons. Ah oui، خصني نطلع لكم la caméra هنايا. Voilà, normalement ندير ال flash, c'est bon. Alors هنايا هادو c'est كاسرونات، كاسرونات ومقلات. بسم الله، هادو كاسرونات ومقلات. شوفوا شوفوا كيفاش دايرين هنايا تاع الطياب تاعهم، magnifique, j'ai rien à dire. شوفوا هنايا كيفاش دايرين، ثقال، طاجين تاع الصح، ديري فيه محاجبك، ديري فيه الخبز، ديري كلش. واليدين تاعهم تاني شابين. شوفوا هنا plaque résiste، زعما هذا vraiment يريزيستيو تاع الصح. مازال ما سييتش est-ce que الفرشيطه tout ce qui est métal يجرح ولا لا، خاصني نقرا في الكتاب. Normalement الكتاب ضبطو معاهم. Alors عندي هاد الكاسرونه كبيرة جاية كيما الطاجين. بسم الله، on va voir les couvercles. هنا تاني شوفوا الكاسرونه شحال شابه aussi. Voilà. Alors هنايا ندير لكم هكا باش تشوفوا bien. هنايا الكاسرونه الزوجة هذه حنا نقولوا سوبيره، فيها زوج يدين. هنا كاسرونه خفيفة aussi. شوفوا c'est toujours la même marque. شريت وحده 8 ولا 6 والله ماني عاقلة. هذا ال couvercle، واو couvercle. شوفوا هنايا يديه en plastique, ça bouge كيما السيليكون. Voilà، ونبلعو comme ça. Normalement هذا تاع هاد الكاسرونه الكبيرة stylée, franchement trop classe. Alors aussi هنايا كاسرونه واحدة اخرى، شوفوا شحال شابه والله العظيم magnifique. تمشيو تسيو كومونديو عليهم، هادو ما يتباعوش في grandes surfaces، ما يتباعوش في grandes surfaces. شوفوا. Voilà اليدين تاعهم franchement تقال بزاف. كاين اللي des fois كي تكوموندي كاين هاد les poignées تاع المقلاس، des fois تيا ديري ال vis et tout، mais كلش راه واجد الحمد لله، يخدمونيش. Alors هذا couvercle صغير، on va voir تاع من هاد ال couvercle، on va voir. انا بالي تاع هاد الكاسرونه كيما قلت لكم c'est silicone. هذا كامل، هذا اللي راكم تشوفوا هذا داير ça y est c'est silicone، وهذا aussi c'est silicone. Alors نقولوا تاعه ولا ماشي تاعه؟ انا قلت تاعه. بسم الله، شوفوا classe ou pas؟ Alors aussi un autre couvercle. Alors تاع هاد ال couvercle normalement تاع هذا ولا تاع الاخر، on va voir. شوفوا هاد المقله كبيره. ايا نديرو 1 2 3. Alors ما خسرناش، رحنا ربحنا. Et هذه كيكوطه، هذه ماشي قدره. شوفوا تاني شحال شابه ما شاء الله franchement. Voilà black résiste، شفتوا؟ Alors je crois هاد ال couvercle هذا نستعملوه même هنايا. Voilà ce que j'ai bien compris. شفتوا؟ وهنا تاني c'est normal، هنا باش تخرج la vapeur تاع الطياب. Et هذا ال couvercle التالي je sais pas تاع من. Voilà تاع هذا. Alors هنايا le livre تاعهم هامادو. شوفوا هادو هما، انا هكا كي شفت قريت عليهم وهضروا عليهم، j'ai vu في la pub et tout franchement. شوفوا هنايا هاد الزوج كاسرونات زعما شغل هذا، هادي هادي وهادي، زعما نقدو نديروهم sans couvercle، mais هادو يتبادلوا les couvercles. وهادو ثلاثه. شوفوا alors les pièces 1 2 3 4 5 6، وكي نزيدو لهم les couvercles 7 8 9 10، 10، parce que حتى هادو يحسبوهم هما. Alors اللي تحب le prix تسقسيني نقولها le prix شحال شريتهم. Alors شوفوا هاد ال couvercle، هاد السوبيره الصغيرة normalement يجي معاها هذا، ça veut dire كي نحب نطيب في هادي عندي toujours ال couvercle، ما نشريش واحد اخر. وهنايا كيما قلت لكم c'est silicone، وهذا كامل داير صاير c'est silicone aussi. Alors هنايا ندير couvercle هنايا، c'est le même اللي نديرو هنايا في هاد الكاسرونه الصغيره. Après normalement هادي عندها غير تاعها parce que صغيره، ouais غير تاعها. وهاد الكاسرونه الصغيرة فيهم ظريفه، elle est pas vraiment صغيرة بزاف، ça va. Alors هاد الكاسرونه الصغيرة ها هو دا ال couvercle تاعها، trop stylé، trop trop stylé. وهنايا هاد الطاجين الكبير ها هو دا ال couvercle تاعو. Voilà ثقيل par contre، هذا ثقيل. وهنايا تانيك هاد الطاجين الصغيور كيما كاسرونه mais جاي genre طاجين. شوفوا هنا ال couvercle تاع هذا، وهذا aussi نستعملو لهنايا. Alors ان شاء الله نكون فدتكم في هاد la vidéo. كي تحبوا تكومونديو نعطيكم des idées aussi par rapport la cuisine، par rapport اللي تحب تزيد الشعر تاعها et tout. Alors وكي نجي ان شاء الله ندير des recettes par rapport هاد وكامل les ustensiles de cuisine، même par rapport هادي، d'accord. Alors نوري لكم كيفاش نخدموا بهم و est-ce que ملاح ولا ماشي ملاح. Alors انا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كيما راني دايرة فيهم confiance plusieurs années، تاني هاد الخطرة ما يبخلوش ظني، c'est ça تبخل ظني. نقول لكم la prochaine fois ان شاء الله et والسلام عليكم.